السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ وصفتي للنهارده وصفة حلوة جدا. احنا عارفين ان الايام دي البطاطا طالعة ترند، فكل واحد بيعملها على طريقته. النهارده هعمل احلى طريقة بطاطا هتعمليها، طريقة حلوة جدا وسهلة. البطاطا بالكريم كراميل، تخيلي كده بتاكلي بطاطا مع الكريم كراميل. طريقة وصفة حلوة جدا وطعم مش عايزة اقولك، ان شاء الله هتعمليها هتعجبك جدا. بص الشكل، يعني هو بيتكلم عن نفسه. تعالوا ندخل على الطريقة ونشوف عملناها ازاي. معايا كيلو من البطاطا، طبعا انا غسلته وقشرته زي ما انتم شايفين كده، وهبتدأ ان انا اقطعه كده لقطع. طبعا ممكن تشويها، بس الاحسن في الوصفة اللي هي بتاعه الكريم كراميل ديت انك انتي تسلقيها على النار، مش هتاخد في ايدك اي وقت. في وصفات تانية ممكن تشوي فيها البطاطا بتطلع حلوة. بصوا زي ما انتم شايفين كده، هنا حطيتها في الحلة عندي، وحطيت عليها بس كوباية مية. وعايزة اقولك كوباية المية دي كمان كانت كتير عليها، كوباية من المية وكوباية الا ربع من السكر. طبعا عايزة تكتري السكر، عايزة تقللي السكر ده بتاعتك انتي. وبكل طريقة سهلة، يعني ان انا حطيتها على النار لحد ما سلقت معايا وخدت سواها. انا عايزاها تستوي زي ما انتم شايفين كده، سوا كامل. هنا بعد ما اتسلقت معايا انا هصفي الميه الزياده دي ومش هرميها، انا هاخد منها كمان. هقول لكم دلوقتي الايه، عامله زي العسل بتاعها. الميه طبعا نزلت العسل مع السكر. هنا عندي الهراسه او شوكه بهرس البطاطا كويس جدا. لازم اهرس البطاطا كويس و مخليش فيها ميه كتير. هنا بعد ما هرست البطاطا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده اهو، عندي بقى اي صينية اي قالب. حطيت الاول معلقة من السمنة البلدي، طبعا لو عندك زبدة حطي، ما عندكيش لا زبدة ولا سمنة بلدي حطي سمنة عادية. هنا ابتدأت ان انا احطها في القالب البايركس بتاعي. زي ما قلتلك اي صينية هتنفع معاكي، احنا مش هندخلها الفرن خلاص كده، احنا هنعمل كل حاجة على البوتاجاز من فوق. سلقنا البطاطا وهنعمل الكريم كمان على البوتاجاز من فوق. هنا بفت البطاطا كويس قوي. ولو اول ما تشوفيني ما تنسينيش في اللايك. هنا بعد ما فردت البطاطا المطلوب ان انا اسيبها تبرد تماما او على الاقل تدفى. وبعدين حطيت نص كيلو من اللبن او الحليب. ومعايا هنا باكت من الكريم كراميل، باكت واحد على كيلو البطاطا. حطيت الباكت كده كل ده على البارد الاول عشان هقلبه قبل ما احطه على النار. وكمان حطيت ربع كوبايه، مش الكميه كلها من الميه اللي نزلت من البطاطا دي، هتدي طعم حلو كمان للكريم كراميل بتاعي. وقلبت كده على البارد قبل ما احطها على النار. وبعد كده حطيتها على النار، طبعا ايدي فيها على طول، يعني ما ببطلش تقليب، لان انا عايزه الكريم كراميل ده ما يتقلش معايا من تحت ويبقى من فوق ما استواش. بفضل اقلب فيها زي ما انتم شايفين كده. هنا بعد ما قلبت الكريم كراميل، تعالوا بقى نشوف نتيجة الكريم كراميل لما بيستوي معايا. بعرف منين؟ اول ما يبتدأ يغلي قوي ويطلع بقليل ويبتدأ يفور معايا كده، بجيب معلقة واقلبه تقليبة واشوف كده بصباعي الاقيه عمل علامة كده، يبقى استوى معايا. هنا البطاطا تفيت معايا، ابتدأت ان انا اصب الكريم كراميل عليها. لو انا حطيت الكريم وهي سخنة وهو سخن، البطاطا هتشربها كله. فانا عشان كده انا حبيت ان هو يبقى طبقات. طبعا بسيبه يبرد وبعد كده بحطه في التلاجة. انا بصراحة ما استنيش، حطيته ساعة ونص بس في التلاجة. طبعا ممكن تدفى وتبتدأ ان انت تاكلي منها تبقى حلوة جدا، وهي باردة وهي سخنة الاتنين حلوين. هنا ابتدأ يمسك معايا خلاص، حطيته في التلاجة ساعة ونص. حطيته بعد كده مسك معايا زي ما انتم شايفين معايا بقى صوص الكراميل. هبتدأ اوش على الوش على طول. هي طريقة سهلة بس طريقة جميلة جدا، يعني مش عايزة اقولك قد ايه عجبتنا وعجبت الولاد. قبل كده انا عملت البطاطا بالمانجا، وعملت كمان البطاطا اللي بالبشاميل. الطريقة دي انا بحبها لانها بتبقى خفيفة وفي نفس الوقت بيبقى طعمها حلو جدا.
هنا بعد ما حطيت الكريم كراميل هبتدأ كمان ان انا اقطعها علشان اشوفها. طبعا زي ما قلت لكم هي لسه كانت مش ساقعه قوي، يعني هي سقعت وكل حاجه بس مش واخده البروده اللي انا محتاجاها. يعني انت ممكن تحطيها ساعتين 3، كل ما بتسقع كل كمان ما بتبقى احلى. هنا ابتدأت اقطع، بص ماسكه نفسها ازاي وحلوه جدا، طعمها مش عايزه اقولك روعه. هنا عملنا احلى صينيه بطاطا بال كريم كراميل. ان شاء الله وصفتي النهارده تعجبك، يا ريت لو عجبتك ما تنسيش في اللايك والاشتراك. اشوفك في فيديو جديد، سلام عليكم.